عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تحياتي لجميع المتابعين ديالي في القناه. فيديو جديد الاخوان، كما عودتكم ديما. مشكل ديال ال plaquette، الناس اللي عندهم مشكل تصفار في ال plaquette. الاخوان، في هذا الفيديو ده غنتكلم لكم مزيان الاخوان على هذا المشكل هذا، كيفاش نعرفوا بان ال plaquettes واش مزيانين ولا خصهم يتبدلوا، يعني واش خصهم يعني فاتوا، يعني ماتوا ولا باقيين خصهم يزيدوا شويه. يعني كيفاش نقلبوهم ونعرفوهم؟ غير واحد يعني غير بالعين نقلبوهم بيدينا بحال هكا. كما قلت لهم الاخوان، يعني الطريقة كيفاش نعرفوا plaquettes واش ما ميتين ولا باقيين يعني خدامين. والناس اللي عندهم مشكل ديال التصفار، انا غنشرح لكم مزيان الاخوان مناش المشكل ديال التصفار، علاش يعني plaquettes كتركبهم جداد، يعني ما كيضربوش بزاف وكيعاود وكيوليو يصفروا الاخوان. والناس اللي عندهم المشكل ديال التصفار في ال frein، انتبهوا مزيان اخوتي، يعني يقدروا يكونوا بسبب يعني plaquettes، يقدروا يمشيو لكم ال disque ديال ال frein. خليكم معايا الاخوان. باش كنعرفوا ال plaquettes يعني مزيانين ولا خصهم يتبدلوا، كنجيو للقرعه ديال ال frein، ديال الزيت ديال ال frein، كنحلوا ال capot بعدا وكنحلوا القرعة ديال الزيت ال frein. خليكم معايا. كنجيو لهنا يا خوتي، كما كتشوفوا معايا، ها هي قرعه ديال الزيت ال frein. كما كتلاحظوا معايا، هي هذه قرعه زيت ال frein. كاين ال maximum هنايا وال minimum هو هذا ال minimum، يعني الزيت كتكون هنايا في ال maximum. كما كتشوفوا معايا، كنشوفوا هنايا حنايا على مستوى الزيت. الا شفتوا الزيت هبطت، بدات كتهبط، يعني هابطة على ال minimum هنايا، راه ماشي مشكل. هبطات الزيت شوية هنايا راه ماشي مشكل. الا هبطات يعني فاتت النص، يعني هبطت ال minimum، راه مشكل الاخوان، يعني كيدل على ال plaquettes يعني راه ميتين. يعني على حسب الزيت، كل ما نقصات الزيت كل ما نقصوا ال plaquettes. ملي كيموتوا ال plaquettes، حيت ملي كينقصوا ال plaquettes يعني الزيت كتولي يعني كيخرجوا البيستونات، كتولي الزيت تهبط كامله. كتنقص plaquettes تينقص حتى الزيت، يعني كيهبط لهنايا. كما تشوفوا الاخوت اخوان، ها هو الزيت راه باقي هو هو. دابا راه الزيت مزيان، يعني هابطه، بدات تهبط شويه، يعني plaquettes مزيانين. ها الزيت فين كاين. الطريقة كيفاش نقلبوا ال plaquettes، les plaquettes، كنحيدوا الجالوفيرا وكنجيو لهنايا للسيلندر ديال ال frein. كما كتشوفوا معايا، كنقيسوا ال plaquette بحال هكا، يعني كنقيسوا السمك ديال ال plaquette، يعني الغلظ ديالها بيدينا، واش باقا يعني باقا ال plaquette يعني غليظه، يعني باقا فيها داك ال garniture مزيان. كانت باقا غليظة راه يعني باقا تضرب. كما كتشوفوا، كانت على الحديد راه سالا الوقت ديالها. كيف ما قلت لكم الاخوان، كنشوفوا ال plaquette الا كانت ميته كنقلبوها غير بيدينا بحال هكا. الا كانت يعني كتقلب باليد، الا كان الحديد على الحديد راه ميته. اما الا كان يعني plaquette كتقيسها ويعني كتحس بها عامرة غليظه، يعني بعيدة على سميتو، يعني الحديدة ديال ال plaquette بعيدة على ال disque، راه بان راه باقي ال plaquettes مشارجين وباقيين يضربوا لك، يعني باقي يضربوا لك ال kilométrage بزاف، باقي فيهم ما يدار، ما خصهمش يتبدلوا. القضية ديال الزيت ديال ال frein، الا كانت الزيت هابطة بزاف، يعني هابطة حتى للنص ديال ال minimum، راه الزيت راه بدا يعني plaquettes راه بداو تيموتوا. والدليل هو التصفار، يعني التصفار عندك في ال frein. ملي تيبداو يصفروا ال plaquettes في ال frein راه تيبداو يعني عرف راه بلاكيطات راه ميتين. اما الناس اللي كيبدلوا الاخوان ال plaquettes ما كيضربوش بزاف وكيصفروا ليهم، راه ماشي شي حاجة الاخوان، راه غير البلاكيطات يلاه كيديروا بلاصتهم وكيوليو بحال اش فيهم من جهة الجناب، كيوليو يديروا واحد الحرف قوة، يعني ما كتبرك على ال frein كيتجمع واحد الحرف من الجناب كيتوشي مع ال disque وكيعطي تصفار. هادوك كنحلهم ساهل، كنجبدوهم، كنحلو ال plaquette، نحلو الروايد وكنجبدو ال plaquettes ديالنا، كنضربوهم شوية بقاعد حرش من الجنيبات باش ما يبقاوش يتوشيو لنا مع ال disque، يعني كنضربوهم من الجناب وكنرجعوهم، ما كيبقاش المشكل ديال التصفار. اما ال plaquettes راه ما خصهمش يتبدلوا، راه كيكونوا يعني d'origine وكيصفروا، يعني حيت يلا كيديروا بلاصتهم، يلا كيتروداو. يعني اي حاجة خصها ترودا، تيترودا وكخصك تعاود تحلهم عاوتاني وتضربهم بكعيط حرش من الجنيبات، من الحرف ديالهم، باش كتحك داك الحرف ما يبقاش يتوشي مع ال disque وكيرجعوا وما كيبقاش défaut الاخوان. وديما الاخوان، الناس اللي كيضربوا الطريق بحال هكا الاخوان، راه كيموتوا ال plaquettes قبل الوقت. دائما الاخوان نجبدوهم ونقيو les disques ونقيو ال plaquettes ديال ال frein من داك الغبره، حيت داك الغبرة كدير لينا التصفار في ال frein، يعني كتجمع واحد الغبرة في الفيريدوات اللور عاوتاني، كتجمع داك الغبرة كيولي يدير لنا التصفار. كنحيدو حنا، كنجبدو الفيريدوات، كنريغلو frein à main ديالنا، كنحكوهم باش ما يبقاش التصفار، كنقيوهم بالريح مزيان وهذاك بال pistolet ديال الريح باش ما تبقاش ديك الغبره. ودائما نراقبوا les plaquettes ديالنا الاخوان. الناس اللي كيضربوا الطريق، دائما راقب les plaquettes ديالي، واخا ما يعطيونيش التصفار نراقبهم، يعني نحلهم ونقي داكشي مزيان. يعني كما كتعرفوا راه الفرانات الاخوان راه ما خصناش نستهنوا بهم. نحلوهم ونقيو ال plaquettes ديالنا ونشوفوهم، حيت ملي كيموتوا ال plaquettes وما كتراقبهمش كيموتوا، كيقيسوا لك حتى les disques، يعني كتزاد المصاريف، كتولي خاصك بلاص ما خصك plaquettes كتولي خاصك حتى les disques. ال disques الاخوان تيكونوا باقي مزيانين، ولكن ملي كيموتوا ال plaquettes كيخرجوا لك على ال disque، يعني كتولي يعني خساره. يكونوا ال disques d'origine كيخرجوا لك على les disques الاخوان. هذا اللي كاين الاخوان، نتمنى يكون عجبكم هاد المعلومات هادو وتستافدوا معايا في هذا الفيديو هذا، وما تنساوش تدعموني بزر like والاشتراك الاخوان، وشكرا لكم. عاونونا بشوية partage الاخوان، كنشكركم بزاف الاخوان، وحد زر like واشتراك في القناه، شكرا لكم.